مسافة الميزان اهيت يا جماعة. اتمنى يدخلها واحدة كده وصورها لكم وتبقى دي اليمامة من الجدية أو الطائر المثالي ينجح في براءة الاختراع دي، لأن بتاع اليوتيوب بتمسك حيوان، إنما يمام صعب جدا. هي واقفة على باب المصيدة من الناحية التانية، هي بتيجي كده تلف حوالين المصيدة الأول شوية، واحدة واحدة كده بتطمن وتلاقي الباب مفتوح والأكل محطوط جوه، تدخل تبقى شايفة الأكل، بس للأسف جاية من الناحية التانية. هي بتاكل اهي، راح تركم تدوس على البوصة اللي بالعرض هتقفل عليها. كان نفسي تيجي من الناحية دي، كان المفروض أنا قفلت البيبان اللي يميت هناك وسبت البابين اللي يميت الناحية دي علشان تدخل قدامكم أصورها لكم، بس يلا ملحوق. اليمامة بتبقى زقرانة وخايفة دي، بتبقى أنا ماسكها قبل كده وطارت مني معرفتش أمسكها من الباب الرئيسي، فبتبقى مسكتها قبل كده فخايفة. وعموما اليمام حريص جدا، إنما اليمامة اللي هي بتدخل على طول ديت بتبقى ما جاتش هنا قبل كده، أول مرة بتيجي بتشوف الأكل وبتدخل، تبقى غشيمة شوية. عايز أروح لكم قصاد اليمامة ايه علشان تبقى باينة. هي واقفة قدام البوصة سوا، ركمت تنط تدوس عليها هتيجي قافلة اوتوماتيك. بحاول أوضح لكم الصورة على قد ما أقدر. زي ما انتوا شايفين قفلت عليها. بس أنا عايز استنى شوية لأن في يمامية تانية كانت جاية معاها، هبص كده بالراحة أشوفها موجودة ولا لأ. لأن ساعات بطلع مسكة أتفوجئ إن كان في واحدة تانية واقفة وطارت. هي بتيجي طبعا عليها بما إن زميلتها هنا بتجيلها يعني. نطلع ناخدها ونحطها في مصيدة الميزان، يمكن التانية تيجي عليها وتدخل لها مصيدة الميزان. عايزين مصيدة الميزان تشتغل. الباب لازم يكون حابك يا جماعة زي كده.
بقى بيرفرف على الاخر. طبعا هنحطها هنا في مسطرة الميزان علشان زميلتها هتيجي عليها برضه، انا عايز زميلتها تيجي تدخل لها هنا. هي البوصة دي ناعمة عموما، فبتنزل مع اي ممات تدوس عليها. اللي عاوز يعرف الطريقة يا جماعة بتاعت المصايد ديت يدخل في الديسكريبشن او في الوصف تحت، هيلاقي الروابط، وهيلاقي او يدخل في التحميلات على نفس القناة بتاعت انا ديت محمد عبد القادر، هيلاقي في التحميلات كل مقاطع الفيديو. اليمام في يمام حوالين عمال يطير اهوت.